آدم آخر آخرة آتى طه أبى إله ذلك ذلكم كذلك وكذلك آمن آياتي يرى فهدى فغوى أدنى إلى وإلى على وعلى بلى عسى سعى ترضى أدهى أبكى أراك يخشى إلافي يستحيي آياته به رزقه له معه فله خلقه فصاله آل آدم آخر آخرة آتى طه أبى إله ذلك ذلكم كذلك وكذلك آمن آياتي يرى فهدى فغوى أدنى إلى وإلى على وعلى بلى عسى سعى ترضى أدهى أبكى أراك يخشى إلافي يستحيي آياته به رزقه له معه فله خلقه فصاله